حلفتك بحبيبك ترجعني لعلي بيك ده تاني. اتفضلي معانا يا هاني. على فين يخرب البيت؟ انت بالذات عندنا اوامر بالمعامله الكريمه. اشمعنى انا غير الناس؟ طبعا انت حرم الشيخ اسماعيل واخت شيخ العرب همام، وما هسيبش بلدي. ما عادش في بلد خلاص، ولو ما فاضلش غيري هدف من هنا. ما عندناش اوامر باذاكي. يبقى تهملني ودخول. العزام ما تخرب. واه يا بيوت الكرام ما تتزل. واه يا بيوت العزام ما تخرب. الخرام والحزن ليهم حس يبكي وينوح، ولا دي حس قلبك المحروب يا همام؟ الحمل مني فوق كتافي مات. واه يا بيوت العزام ما تخرب. واه يا بيوت الكرام ما تتزل. ولا كان حساب ان الزمن ميال. تريح الغرورة تضحك على الناس كلها، تبقى عروسي راضية بدلال. لكن لما تولي كفى الله شرها، تزل الأسد وتبهدل الأبطال. واه يا بيوت العز. انت متأكد انك شفت الشيخ عرب همام؟ بتعملي ايه هنا يا عجوز البين؟ ابكي ونوح على بيوت العز اللي تتهان. انت من اهل الدار؟ ولا كان ينفع ندخله الا باذن الكرام، لحد ما صار للي بلا عازة. ما شفتيش ولا لمحتي شيخ عرب همام؟ شفته. فين؟ في كل مكان في البيت، في الحيطان. في ريحة تراب فرشوط. عجوز مخرفة، قولي همام بتداري فين؟ مش همام اللي ادارى يا كلب. تسلب يمينك. قومي معي. مت لما شفت الرجال اعتدي ظهره على العدو. يلا يلا يا شيخ العربة في زوق. يلا ولع الانفاق. مش فاكرني يا همام؟ فاكرك. انت اللي ما كنتيش عاوز عيالك يحاربوا، طلعت جدع وشيعتيهم. التلاتة ماتوا في الحرب، ما رجعش منهم ولا واحد. انا لله وانا اليه راجعون. من ساعتها وانا مستنياك. عايز تاخد طارك مني؟ لا، عايز اخد طار عيالي من اللي موتوهم، واخد طارك من اللي كسروك. انت راجلنا وكرامتنا، انت كبيرنا وكلنا فداك. أصيلة يا مرحة، يا أرجل من رجالي. ختم جت يا أبو ده؟ جت مولاي، بس
بس يا اخي سيبني اقعد مع حبيبتي شويه. يا مولاي خاتون يا حبيبتي وحشتيني. مالك يا خاتون؟ انتي تعبانه من السفر خاتون؟ عظم الله اجرك بك، ماتت بمجرد دخولها القصر. ترفضيني لحد الموت؟ ليه يا خاتون؟ ليه يا حبيبتي؟ مرات الشيخ اسماعيل حبيبهم كيه؟ اقول كلام كتير. كلام ايه؟ انطق يا مرة وقولي. هيقولوا جوزك باع اخوكي وقبض الثمن عشان كده سابوكي. وي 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 اجلك شاب اتجنيتي؟ اللي سمعته قلته. قطع لسانك مرة مهووسة. انا جوزي يبيع اخوي كيه؟ مش هو اللي كان ماسك الدش اللي اتكسر والمماليك خدوا الكل وانتي لا؟ اشمعنى؟ وانتي ما سابوكي تاجعة يبقى جوزك خاين؟ انا سابونيش. انا سمعت انهم جايين، هربت، قعدت بره البيت، شفت بيتي بيولع قدام عيني وهربت وجيت على هنا، وبناتي ربنا حالم بيهم. انا جوزي ما يخونش اخويا رحمة، وان كان بيتي دلوقت من غير راجل لكن انا فيه. انا شمش بنت الشيخ يوسف واختها همام ومرت اسماعيل. اقول لك اوقفي على حالك. خبره يا بنت عمي ده هم اللي هيقولوا. هم كذابين. لا شهربان، لو شفتوا المره دي فايته جنب بيتي جرسوها. جرس اكتر من كده؟ خليني هنا وجرسيني براحتي. مره خرابي يا بنت عمي، هيقطعوني هيموتوني. غوري للخراب تستهليه. خلوني هنا يا شمس. هيقطعوني يا شمس.